الله. نكملوا الفقرة الثالثة الأخيرة. دونك عندي في المعطيات دونك U0 تساوي E يعني اكسبونسيال E تقريبا 2.7. دونك عندي كلكو سوا n appartient à l'ensemble n, un plus 1 égale f de un. Donc montrer que 1 inférieur ou égal un inférieur ou égal e pour tout n appartient à n. تقريبا هنا نفس الأسئلة تحت في الموحد تقريبا، وحتى بالنسبة لطريقة الإجابة تقريبا راه هي نفسها. إذا هنايا نشوف و n égal à 0 on ناخدو واحد التيرم فيه 0. دونك هنايا u ديال 0 تتساوي راه عندي هنا في المعطيات. دونك بويسكو عندي e inférieur ou égal e راه e أصغر من أو يساوي e. alors donc 0 inférieur ou égal un inférieur ou égal e. واحد هنا باردون عندي واحد يعطيني. دونك هنا غنفترض اذا بالنسبه لان راها صحيحه، اذا او واحد صغر من او اذا عوضت زيرو هنايا. دونك عندي هنا ا صغر من او يساوي يو زيرو صغر من او يساوي او، هنا راه او اصغر من او يساوي او راه قلنا قبيله. دونك انا اش غندير انا هنايا؟ اذا هنا زيرو ماشي ان، دونك سوا n appartient à n. D'accord, donc on va supposons, donc supposons que واحد صغر من un صغر من e. D'accord, et montrons que donc un plus 1 inférieur donc compris entre 1 et e. يعني إذا لقيت الترم اللي موراه راه صحيح، لقيت u1 plus 1 راه صحيحه، راه حتى u1 غادي تكون صحيحه. داكوغ، دونك انا هنايا هذا انا قلت بان اعترف بان هذه راه كاينه. اذا قلنا 1 اصغر من u1 اصغر من e. داكوغ، دونك هنايا غندير بما ان مرتبطه بداله غندير هنا f ديال واحد اصغر من f ديال u1 اصغر من f ديال e. إذا شكون اللي عطاني الحق ندير هادي؟ لأن إذا عندي اف كرواسونت، داكوغ، دونك عندي اف كرواسونت سور ان او. هاد المجال هذا اللي عطيناهم ان و او. إلا لاحظتو الرسم راه تزايدية. هادشي اللي درت أنا، إذا عندي نفس الترتيب، حاطها نفس الترتيب. داكوغ، دونك هنايا اف ديال واحد راه هي واحد، دونك ان بلس ان. اف ديال او اذا عندي اكس ناقص الان اكس على اكس، اذا ديك اكس معوضه او، اذا الان ديال او هو واحد، هو او هنايا. اذا عندي هذا لو تيرم هذا الحد او ناقص واحد على او، اذا راه صغر من او. اذا اش غتولي عندي هنايا؟ غتولي عندي واحد صغر من اي ان بلس ان. بما ان او ناقص واحد على او صغر من او، اذا هادشي كله صغر من او. اذا شنو الاستنتاج ديالنا؟ اذا لقينا بان واحد اصغر من ان بلس ان اصغر من او. دونك الوغ ندير في الاخر الوغ اذا هنايا pour tout n appartient à n on a واحد صغر من ان اصغر من او. اذا نفس الطريقه فيما تعطيكم تقريبا الجواب هذا نفس الطريقه تنجاوب، نفس الطريقه تنحتفظ بها. اذا تبعوا هاد لوكور عطيتكم هاد الطريقه راه نفسها. الا عطاكم شي سؤال بحال هكذا راه تقريبا نفس الطريقه تنجاوب عليها بنفس الطريقه. بالنسبه للثاني، اذا فاش يعطيكم الداله او متتاليه مرتبطه بالداله، اذا كتعرفوا هنا بان غالبا التمرين غادي تكون عليه ما بين 10 ونص من 9 ولا من 9 ونص حتى ل 11 نقطه. إذا montrer que la suite UN est décroissante. إذا montrer que la suite UN est décroissante. Donc on a إذا هنا غادي نرجع للدالة. دائما هنا كاين اسوسياسيون ما بين هاد لابارتي وما بين لابارتي اللي درنا في الدالة. دونك هنا إذا خديت إكس
appartient à 1 E. إذا كي دايرة الدالة، إذا شنو عندي أنايا؟ عندي f دو x اللي شفنا ناقص x راها أصغر أو يساوي صفر. صافي؟ أصغر أو يساوي صفر. مين جبت هادي؟ راه كاينة فواحد لاكاسيون. غنشوف ورقة هنايا. إذا كاينة في لاكاسيون دونك لاكاسيون 4 ب. لاكاسيون 4 ب. هادي جبتها من لاكاسيون الثانية لا بارتي دو لاكاسيون 4 ب. إذا عندي هادي، إذا عندي اف دو إكس ناقص إكس أصغر من أو يساوي صفر. دونك on a UN appartient à 1 E. جبتها من هادي، هي أن UN محصورة بين واحد وبين E. Comme UN appartient à E, alors اش غادي يكون عندي هنايا؟ غنعوض. دونك pour tout N appartient à N، إذا عندي هنا F ديال UN ناقص UN أصغر من أو يساوي صفر. داكوغ؟ دونك دو اش يكون عندي هنايا؟ إذا مهما يكن N appartient à N، إذا غنعوض F ديال UN هي UN plus 1 moins UN inférieur à 0. Alors, donc UN est une suite décroissante. UN est une suite décroissante. نعاودو. إذا عندي X تنتمي للمجال A و E. إذا F ديال X ناقص X أصغر من صفر. هادي ديما عقلو عليها. إذا غتبقى مين يعطيكم شي تمرين بحال هذا غترجعوا للدالة. غتبقاو فيها ضروري غتكون معطية هادي ضروري. ميمكنش يعطيكم التمرين بلا ما يعطيكم هادي. دونك عندكم UN appartient à E. مين جبتها؟ جبتها من هنايا. راه سؤال مرتبط بسؤال. دونك F ديال UN عندنا تنعوض X ب UN لأن درت في الأول X. هنا غنعوض UN. F ديال UN ناقص UN أصغر من الصفر. مين هادي؟ هادي عندها علاقة بهادي. غنكون عطاوني كبر من الصفر غندير هنا كبر من الصفر. إذا نتوما على حساب الدالة كي دايرة. وكانت هنا F ديال X ناقص X كبر من الصفر حتى هنا غدير هنا كبر. إذا F ديال UN شنو هي؟ هي UN بلس 1. وانتما تشوف لي سويت إلا كانت UN الحد الثاني نقصتي منو الحد الأول عطاك صار من الصفر فتعرف بأن هاد لا سويت هادي راها ديكرواسون يعني تناقصية. نمشيو دابا للسؤال الأخير. Troisièmement. Donc, on dit que la suite UN est convergente et calculer sa limite. Donc, شنو عندنا هنايا؟ عندي لا سويت ديكرواسونت ومصورة بواحد، صار من واحد، مصورة بواحد بهذا. D'accord? Donc, comme on a UN مالها؟ donc décroissante شفناها et minorée par 1. مصورة بواحد. Donc UN est une suite convergente. C'est une suite convergente. D'accord? Donc convergente à E1 كتبها مزيان. Convergente. Convergente. دونك خصني واحد الشروط. إذا قبل ما نشوف لا ليميت خصني واحد الشروط. عندنا 4 ديال الشروط غنكتبهم نخلي هادي بحال هاد لابارتي الأولانية. إذا عقلوا هاد لي دو بارتي مزيان راهم بنفس الطريقة. إذا شفتو شي موحد سابق بنفس الطريقة باش نخدم أنا هنايا نخدمها الأسئلة هاد السؤال ديما تيتخدم بنفس الطريقة. دونك الشروط. أول شرط خصني شنو هو؟ أن U0 تكون ننتمي لداك المجال. هاهي عندي U0 appartient à E. هذا راه كاين راه عندي. ثاني حاجة أن الدالة تكون متصلة. Donc on a donc F est continue sur 1 E.
باش عرفتها كونتينيو. دونك هذه اللي عندي هنايا اف دو اكس ناقص اكس، اذا عندي اكس ناقص ln دو اكس سور اكس. دونك اكس متصله في هذا المجال، داكوغ. دونك 0 بلس انفيني و 0 بلس انفيني، هذا المجال راه ضمن 0 بلس انفيني. دونك عندنا الداله باش بلا ما نكتبها هنايا. دونك اكس متصله، دونك و اكس ln دو اكس سور اكس هي متصله في المجال ار بلس ايطوال. اذا الداله كلها غادي تكون متصله، واضح. تنحسب الصوره ديال او، الصوره ديال المجال واحد او، داكوغ. الصوره ديال المجال واحد او. دونك انا عندي اف راه كرواسونت، ما تهضرش على اف الاولانيه اف، لان هادي غتولي اف. دونك اف راه كرواسونت في المجال من واحد بلس انفيني. شفنا بان الداله راه كرواسونت. دونك هنايا باش في الصور غتبقى لي هنا اف ديال واحد وهنا اف ديال او. شحال تعطيني اف ديال واحد؟ اف ديال واحد هي واحد، وهنايا او ناقص واحد على او. وهاد الصورة هادي إذا لاحظت هاد المجال واحد او ناقص واحد على او راه ضمن هاد المجال، راه ضمن المجال واحد او، داكوغ. وبقى لي الشرط الآخر هو أن أون، إذا آخر شرط هو يو ان، بلا ما نكتب أون، نكتب يو ان اي كونفيرجونت، راه شفناها قبيله. صافي. دونك يو زيرو تنتمي للمجال اللي عطاونا هنايا واحد او، الداله تكون متصله على نفس المجال. تندير الصوره ديال المجال وخصو يبقى في نفس المجال. دونك الصوره ديال واحد او هي واحد او ناقص واحد على او، تيبقى في المجال واحد او، وعندي يو ان كونفيرجونت، داكوغ. دو اذا حيث لونا اذا اون اذا تكون اف دو اكس تساوي اكس، ما درتش هذاك اف دو ال تساوي ال، صافي. بغيت نديرها اللي بغيتو. ايوا ندير اف دو ال، ماشي مشكل الا ال تنتمي لا اف، نديرها خليها اف دو اكس. اف دو اكس تساوي اكس، داكوغ. باش تعطيني هادي ان اف دو اكس مقسم على اكس تتساوي صفر. و اف دو اكس ناقص اكس خرجت لنا حنا قبيله، خرجت لنا ناقص الان ديال اكس على اكس تتساوي صفر. قلنا هذا كبر من الصفر، اكس كبر من الصفر، غتبقى لي ناقص الان دو اكس تتساوي الصفر، وناقص الان دو اكس تتساوي الصفر. شنو يعني بان الان ديال اكس هو اللي تيساوي الصفر، لان على حيت ناقص تولي ناقص صفر، ما كاينش ناقص صفر. دونك هنايا غندخل ليكسبونونسيال، اكسبونونسيال الان دو اكس تبقى لي اكس، اكسبونونسيال ديال صفر هي واحد. الوغ لا ليميت de un quand un plus tend vers plus l'infini ça sera 1. دونك هذا هو التمرين كله. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوه، ونتلاقاو مع داله اخرى ان شاء الله. الى المره الثانيه غنشوفوا داله خاصه بالاكسبونونسيال. السلام عليكم، وحظ موفق ان شاء الله في الموحد.